هلا ولك. لك لا تقول لي رجل البول لك. هذا يريد ابني له بيت. اقدر؟ ايه يلا اخذ لك بيت، بس لا تصلح لي رجل البول لك. ساقط. okay بنيت له بيت كوخ. اريد موارد بعد. اوه. بعد ما تجيب جهال. okay يا شباب، خلينا نشوف هذه شنو. هلو راشتا هالهوسو وينجاتا مارش مالشتا نارش بال كاروش تاكار كواواي ميدامشا تشادامشام وينجا اودام غوانداتشايام. ها ها. okay ما عندي. okay يا شباب، الان طبعا راح اسوي المهمة. طبعا ذاك ما قدرت اسوي له بيت، ما عندي موارد. حاليا يا شباب راح اسوي مهمة هذه اللي اعطتني اياها، هذه ما اعرف شنو اسمها نسيت. قالت لي نقتل هذا master beast او سيد يعني سيد الحيوانات المتوحشة او سيد الوحوش، يعني فد يعني boss بين قوسين. هلا هلا هلا. okay خلينا نصعد. تعال خلينا نصعد يا شباب. هاي جدا تفيدني طبعا، لقيتها بالكهف. okay خلينا نصعد من هذا الاتجاه. اكيد هذا اللي راح نواجهه فد وحش كلش قوي، بما انه يصحوا له سيد الحيوانات المتوحشة. سيد الحيوانات المتوحشة هو لقبي، بس هو يعني شلون نقول قائد مال الحيوانات هذا اللي راح نواجهه. okay مجموعة حيوانات. هلا هلا. okay تقربنا. ما بقى شيء. فشنو هاي هيجي الاقواس مسويها؟ هاي طبيعية لو اكو واحد مسويها؟ ما ادري. هذا الشعارات المنتشرة بكل مكان. ما نتجه؟ ما اقدر اصعد فوق قبل؟ هلو. نشوف هاي شنو. Beast Master. هاي دائما يصير بي هاي الشغلة يا شباب، من نحرق شيء انحرق. okay، بعض الموارد. الموارد طبعا انواعها هواية، جلود حيوانات وزرع وقصب واشكال الوان، حجر. الو، هاي شنو هذا الاقواس؟ اريد اعرف. okay، هذا مثل الطريق اللي صعدني على الجبل، ماكو في الطريق مختصر، لازم التف في شي اظل. اعتقد هذا مكان السيد الوحوش او الحيوانات المتوحشة. تعال حبيبي، قربنا. okay، ها خلينا نصعد، بس لا يهجم علي اول ما اصعد. Explore the cave. اوه، لازم استكشف الكهف. لازم اعيش بكهف. تذكرون يا شباب ببداية اللعبة من اثرت على سايلا، هذا كان رايد يهجم عليها الحيوان، اعتقد هو هذا نفسه او من النوع نفسه. هيك يصير ضخم وعنده شعر هيك شعر كثيف بظهره. هسه شوفوا، يمكن توقعي صحيح. okay، خلينا نقمز منه. هلا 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 هلا، واحد. okay، احلى شي باللعبة الكهوف، ولا هي كل شي باللعبة حلو. طبعا اللعبة كلش حبيتها، اللعبة في شي خرافي. okay، خلينا ننزل. لا. وا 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 وا. okay، خطأ غير مقصود. قربت قربت مستر وحوش. okay، cutscene. اوه، what؟ Holy shit. عرفت طبعا يا شباب نفس هذا الوحش Sabertooth. نشغل هذه ال campfire. هذه يا شباب الوحوش ال bosses مثل ما نقول، حدد لي اياهم بالخريطة. كل نوع حيوانات له فد boss او شلون نقول القائد مالتهم. فحاليا راح نواجه او راح نلحق هذا هذا الدم بالقاع، وهذا الحيوان المفترس ضخم نفس هذا اللي طلع بالبداية. okay، تعال خلينا ننتقم. بداية اللعبة رعبتنا. هاي شنو؟ مخيم. خلينا ناخذ بعض الموارد. طريقنا واحنا ماشيين، ما نطول، نشوف شكو ماكو. okay. لا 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 لا. okay، هذا الدم بالقاع يا شباب، اذا تشوفوه هذا دم هذا الوينجا. هذه يا شباب الله، بس اكو انواع مختلفة، واكو من نفس النوع اكثر من boss، من نفس الحيوان اكثر من boss. boss واحضان. بايخة. okay، خلينا نكمل. صوت صراخ. اعتقد هذا بعده عايش. وش عايش هسه؟ اكيد سوا غدا، سوا عشاء لان الليل. وين راح هذا؟ اثاره اختفت، هو غير اللي قدام. okay، هنا راح نستخدم الحبل. اوهو، okay، جدا ممتاز، جدا ممتاز. هذه يا شباب الفخاخ اللي نستخدمها. وضعنا واحد. ما نطلع. okay، خلينا نروح بهذا الاتجاه. خلينا نسوي هذا الفخ. okay. Guai Chapata. Dantan Winja, Guai Chagwija. Winja Krauhas, Ao, Kuspa Manam, To Dantan Guama. okay يا شباب، هذا اللعين لازم نقتله. سويت الفخاخ يا شباب. خلينا نسوي طبعا هذا موجود يا شباب، ما يطلع يعني الا بالليل، فراح انام الى ان يجي الليل اعتقد، او الغروب، وقت الغروب اعتقد. okay يا شباب، نمت. حلو، ممتاز ممتاز ممتاز. خلينا نسوي هذا الفخ، نحضره. هذا راح يساعدنا ان شاء الله. هلا بالحبيب، موت، هجم. الله، بعد ال health مالته يا شباب فوق، الصحة مالته. الله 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 الله. نزم نزم نزم، روح. حلو، ضربته بالفخ. okay، صدق boss هذا يا شباب. طبعا دا اعبر على، خليني اسوي لي بعض الرماح. دا خليه يعبر شو اسمه، بالفخاخ. المفروض اسوي ذن الفخاخ، بس اني ما عندي شو اسمه موارد. الله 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 الله، اهرب اهرب. اوه، okay، دمه هسه للنص، نقدر نكتله، ما بقى شيء. بلكي اقدر اروضه. تعالوا لك، اركض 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 اركض. بس لا، هذا يلحقني. هذا انت من طلعت لي، وخر. okay يلا، ما بقى شيء. تم ترن ترن تم ترن ترن تم ترن ترن تم ترن تم تم ترن ترن. معود، وين رايح هذا؟ وين راح يروح؟ okay حلو حلو. وين طب؟ بس لا طب بكهف. الله يلعنك. والله هذا فدلوتي، هذا طب بكهف. هاي شنو انت؟ اوه، هذا الكهف مالته هذا يا شباب، المخبأ مالته. okay، خله اقدر اسوي هذا okay، هذا عظام هنا. شوف العظام يا شباب ايش قد ماكل هنا. ما عندي موارد، ما عندي اسوي الفخاخ. الفخاخ. شوف العظام ايش قد هنا موجودة، ايش قد ماكل هذا بشر وحيوانات. وانا okay صحت واحد من الحيوانات المروضة. لا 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 تشاق، لا تشاق، لا لا تشاق، لا. okay يا شباب، ظليت اقاتله، وصلت دم ذيك. لا تعال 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 تعال، موتني الحقير، موت. ظليت اسوي الفخاخ يا شباب، نفس الطريقة مال الفخاخ، راح جمعت موارد وسويت فخاخ، والان okay حلو. روضنا يا شباب.